لو سألتك سؤال دلوقتي، ايه أول حاجة بتيجي في دماغك لما تحس بألم نازل من أسفل ظهرك من هنا لحد رجليك من تحت؟ غالبا هتقول أكيد ده عرق نسا. لكن لو قلت لك إن آلاف الناس كل يوم بيتعالجوا من عرق النسا وفي الآخر بيكتشفوا إن المشكلة كانت حاجة تانية خالص مش عرق نسا، وده سبب ان الالم بيفضل معاهم اسابيع وشهور رغم انهم ملتزمين بالعلاج. عشان كده قبل ما تاخد اي دواء او تعمل اي تمرين او حتى تسمع اي نصيحة من اي حد لازم تعرف الالم اللي عندك ده سببه ايه، لان مش كل الم نازل من الظهر لحد كعب الرجل يبقى عرق نسا. في الفيديو ده هقول لك ايه هو عرق النسا، ايه عرق النسا الحقيقي، ايه عرق النسا الكاذب، ايه العلامات اللي تساعدك انك تفرق ما بينهم، ايه افضل الحاجات اللي بتساعدك عشان تخفف الالم، امتى لازم تروح للطبيب فورا. خليك معايا للنهايه عشان اقول لك على شويه اخطاء بسيطه الناس كلها بتعملها، وعشان كده بيفضلوا يعانوا من الالم لفترات طويله من غير ما يعرفوا العلاج المناسب لحالتهم. اهلا بيكم، خلينا نبدا بدايه مهمه جدا. اول حاجه، عرق النسا ده مش اسم مرض، دي معلومه ناس كتير ما تعرفهاش. عرق النسا ده هو وصف للألم اللي بيحصل نتيجة تهيج أو ألم في العصب الوركي، ودوت أطول عصب في الجسم، بيبدأ من أسفل العمود الفقري من هنا ويمر بالحوض وينزل خلف الأرداف والفخذ لحد كعب القدم من تحت. لما العصب ده بيتعرض لضغط أو التهاب ممكن يتألم على طول مساره، وده السبب ان بعض الناس بيحسوا ان الرجل كلها بتوجعهم، الرجل كلها فيها خدلان. المشكلة الأساسية ممكن تكون أسفل الظهر، لكن هنا بقى المفاجأة، مش كل ألم بيمشي في المسار ده معناه إن العصب مضغوط، مش معناه إن فيه غضروف. كل الناس بتبقى فاكرة إن فيه غضروف، في الحقيقة إن في نوعين مختلفين من عرق النسا. النوع الأول عرق النسا الحقيقي، وده بيكون فعلا بسبب مشكلة في العمود الفقري نفسه، زي الانزلاق الغضروفي، زي خشونة الفقرات، ضيق القناة الشوكية، زي انزلاق فقرة من الفقرات. في الحالات دي فعلا بيحصل ضغط على جذور العصب وهو خارج من العمود الفقري، فبيبدأ الألم من أسفل الظهر وبعدها يمتد ينزل على الأرداف أو الفخذ لحد الساق، وأحيانا يوصل لحد الكعب وأصابع القدم. ممكن تحس بتنميل، وخز، حرقان، ضعف في الرجل، لكن هو ده النوع الوحيد من أنواع التهاب العصب الوركي أو من أنواع عرق النسا. لا، في عرق نسا اسمه عرق النسا الكاذب، على الرغم من أن أعراضه تشبه بالظبط عرق النسا الحقيقي، إلا أن السبب مختلف تماما. السبب مش في العمود الفقري، المشكلة بتكون في العضلات والأنسجة المحيطة بالعصب. أشهرها أي مشكلة في العضلة الكمثرية اللي هي الموجودة في منطقة الحوض. لما العضلة دي بيحصل فيها شد أو التهاب ممكن تضغط على العصب الوركي، وساعتها بيبدأ الألم يظهر بنفس الشكل تقريبا. عشان كده ناس كتير بتتعالج على إن عندها غضروف، لكن السبب الحقيقي هو مجرد شد عضلي في العضلة الكمثرية دي، مجرد شوية علاج طبيعي أو حاجة بتخفف الآلام دي تماما. إيه اللي يخلي العضلة دي تتشنج؟ ده سؤال من أشهر الأسباب. الجلوس لفترات طويلة بدون حركة، الجلوس بطريقة خاطئة، أو ممارسة مجهود رياضي عنيف بدون ما ناخد بالنا، الجلوس على سطح صلب لفترات طويلة، حتى بعض العادات البسيطة زي الجلوس والمحفظة في جيبك الخلفي لفترة طويلة ديت ممكن تسبب ضغط على العضلة دي عند بعض الأشخاص. لكن بعد ما عرفت إن في نوعين دلوقتي، أنت أنه نوع فيهم؟ إزاي تعرف أنت عندك عرق نسا حقيقي ولا عرق نسا كاذب؟ هقول لك على شوية علامات هتساعدك تعرف تفرق بين النوعين، وفي نفس الوقت هقول لك إمتى لازم توقف أي محاولة للعلاج في البيت وترجع لدكتورك حالا. إزاي تفرق بين نوع عرق النسا الحقيقي وعرق النسا الكاذب؟ السؤال ده مهم جدا، لأن الفرق منهم مش بس هيحدد نوع المرض ولكن هيحدد طريقة العلاج. خليني أقول لك، كتير من الناس بيفضلوا ياخدوا مسكنات لشهور والألم يخف شوية ويرجع تاني،
والسبب ببساطة إنهم بيعالجوا النتيجة مش بيعالجوا السبب الحقيقي، ولا يزال السبب موجود. عشان كده ركز معايا في النقط الجاية دي. لو الألم بدأ من أسفل الظهر وبعدها نزل تدريجيا للأرداف خلف الفخذ كده لحد الساق أو القدم، خصوصا لو معاه تنميل أو إحساس بالكهرباء أو الوخز، ده بخلي الطبيب يشك إن المشكلة تكون في العصب الخارج فعلا من العمود الفقري. لو الألم متركز أكتر في الأرداف وبيزيد بعد الجلوس لفترة طويلة أو بعد مجهود عضلي ويخف مع تغيير وضعية الجسم، فده يخلي السبب الأقرب هو شد العضلات المحيطة بالعصب، وخصوصا زي ما قلنا العضلة الكمثرية. لكن خد بالك دي مجرد مؤشرات، التشخيص النهائي لازم يعتمد على التاريخ المرضي والفحص السريري، أحيانا الأشعة الرنين إذا كانت مطلوبة. طيب هل في حاجة ممكن تعملها في البيت تساعدك تعرف إذا كانت المشكلة دي تستدعي دكتور فورا ولا لأ؟ أيوه، في حاجات ممكن تعملها تعرف بيها هو أنا محتاج أكشف ولا مش محتاج. أول اختبار ممكن تعمله، نام على ظهرك كده وافرد الرجل المصابة وبعدها ارفعها ببطء وهي مستقيمة. لو الألم بدأ يزيد بشكل واضح وامتد من أسفل الظهر للساق، ده يشير إلى إن في تهيج عندك فعلا في العصب الوركي لو ما قدرتش ترفع رجلك مستقيم. لكن لو حسيت بشد بسيط في الفخذ كده فدوت بسبب شد عضلي في العضلة اللي هي الكمثرية دي. الاختبار الثاني، وانت قاعد كده حط الرجل المصابة على رجلك الثانية وبعدها انحني للأمام كده. لو حسيت بألم واضح في منطقة الأرداف ده يكون السبب شد العضلة الكمثرية. لكن نأكد الاختبارات دي لا تغني أبدا عن الكشف الطبي ولا عن زيارة الطبيب إذا كان الألم مستمر. في علامات، امتى بقى اقلق؟ في علامات لو ظهرت لازم اراجع الطبيب بتاعي. لو الالم شديد جدا ومش بيتحسن، لو بدات الاحظ ضعف في حركه القدم او الساق، لو بقيت تتعثر وانت ماشي، لو التنميل بيزيد يوم عن يوم، لو حصل فقدان للتحكم في البول او البراز، الاعراض دي تعتبر علامات خطوره ومعناها ان الحاله محتاجه تقييم طبي عاجل. اي تاخير ممكن يسبب مضاعفات لا قدر الله. الجميل بقى ان اغلب حالات عرق النساء سواء الحقيقي او الكاذب بتتحسن بدون جراحه، بشرط ان العلاج يكون مناسب للسبب الحقيقي. وده ياخدنا بقى للسؤال اللي اكيد مستنيينه، ايه افضل علاج؟ الراحه ولا المشي ولا العلاج الطبيعي ولا ناخد ادويه مسكنه ونخلص وخلاص؟ الحقيقه ان مش كل علاج ينفع لكل الناس. العلاج بيتحدد حسب سبب المشكله. لو السبب شد عضلي العلاج هيكون مختلف تماما عن لو عندك انزلاق غضروفي، وده اكبر سبب يخلي بعض الناس بيجربوا وصفه نجحت مع غيرهم لكن بتفشل معاهم. الجزء ده هقول لك ايه اللي اثبت فعاليته فعلا وايه الاخطاء اللي ممكن تطول فتره الالم بدون تحسن. قبل اي حاجه عايزك تعرف حاجه مهمه، عايزك تطلع من دماغك فكره منتشره جدا ان في علاج سحري هيخليك تخف تاني يوم وتصحى من النوم كده بدون الم. للاسف ده مش موجود. التعافي من عرق النساء بيعتمد على سبب المشكله ومدى شدتها وقت بدايه العلاج. كل ما بدات العلاج الصح بدري كل ما كانت فرصه التحسن اسرع. أول حاجة، لو الألم بدأ معاك بشكل مفاجئ حاول تقلل الحركة، لكن في نفس الوقت ما تفضلش نايم في السرير أيام طويلة. ليه؟ الراحة الكاملة، في ناس فاهمة إن الراحة بتخفف. الراحة الكاملة لفترات طويلة بتضعف العضلات وده ممكن يخلي التعافي أبطأ. الأفضل إنك تتحرك في حدود اللي تقدر عليه وتتجنب الحركات اللي بتزود الألم. من هنا يجي سؤال مهم جدا، هل المشي مفيد؟ الإجابة في معظم الحالات أيوة، المشي الخفيف لفترات قصيرة لو بتستحمل تمشي مع الألم ده بيساعد في تحسين الدورة الدموية وبيقلل تيبس العضلات ويحافظ على نشاط المفاصل. لكن لو كل خطوة بتسبب لك ألم طبعا يبقى لازم توقف وتسأل دكتورك إن أنت حتى مش قادر تمشي. طيب إيه رأيكم في الكمادات؟ ناس بتقول الكمادات السخنة بتريح وناس تقول التلج بيريح. الحقيقة ان الاتنين ممكن يكونوا مفيدين لكن حسب الحالة. لو انت في اول يوم او اول يومين بعد بداية الألم
بعض الحالات بتستفيد من الكمادات الباردة عشان بتقلل الالتهابات. لو انت في ثالث يوم او رابع يوم، الكمادات الدافية بتساعد افضل على استرخاء العضلات وبتقلل التشنجات. لكن لو لاحظت اي نوع من الكمادات بيزود الالم، ما تكملش عليه واسأل دكتور. طيب، هل المسكنات بتحل مشكلة عرق النسا؟ المسكنات ممكن تخفف الألم، ده يساعدك تبدأ علاج بشكل أفضل، لكن تعرف إن أنت هنا بتعالج العرض مش بتعالج المرض، وعشان كده ما ينفعش تعتمد عليها لوحدها. لو احتجت أدوية لازم تكون تحت إشراف الطبيب، خصوصا لو عندك مشاكل في المعدة أو مشاكل في الكلى أو أمراض ضغط أو سكر، لأن الأدوية دي معظمها كلها مسكنات ممكن تسوء أي حالة مرضية تانية. نيجي بقى للحاجة اللي هي أهم جزء في العلاج. العلاج الطبيعي مش مجرد أجهزة وجلسات، ده برنامج متكامل هدفه يقلل لك الضغط على العصب، يحسن حركة العمود الفقري، يقوي العضلات اللي بتحمي الظهر. مع الوقت ده بيقلل فرص رجوع الألم مرة تانية. لكن خد بالك، مش أي تمرين ينفع لأي مريض. في تمارين مناسبة لمرضى الانزلاق الغضروفي، وفي تمارين مختلفة لشد العضلة الكمثرية اللي احنا قلنا عليها ديت. وعشان كده مش أي تمرين من على الإنترنت ينفع معاك، وما ينفعش تطبقه من غير ما تسأل الدكتور المختص. التمرين الصح ممكن يساعدك، التمرين الغلط ممكن يزود المشكلة ويزيدها سوء. ايه الأخطاء اللي بتخلي الألم يستمر؟ أول غلطة إنك تسيب نفسك وتستحمل وتيجي على نفسك لفترة طويلة وتقول أكيد الألم هيروح لوحده. ده بيخلي بعض الحالات توصل لمرحلة أصعب. تاني غلطة إنك أول ما الألم يخف شوية ترجع تشيل حاجات تقيلة وتحمل على ظهرك وتلعب رياضة عنيفة، وده من أكتر أسباب رجوع الألم مرة تانية. تالت غلطة إنك تقعد لمسافات طويلة، تقعد بالساعات على كرسي بدون حركة. لو شغلك مكتبي أو قاعد على مكتب طول النهار، حاول كل نص ساعة تتمشى ولو دقيقتين، تقطع قعدتك وتقوم تتمشى دقيقتين. رابع غلطة إن أنت تسيب وزنك زيادة لو أنت وزنك زايد. الوزن الزايد بيزود حمل على الفقرات، حمل على أعصابك. خامس غلطة إن أنت تاخد أي وصفة وتطبقها على نفسك من غير أي تشخيص مناسب. ده سبب إن ناس كتير بتضيع وقت في الآخر ترجع لنفس نقطة الصفر تاني. لكن أهم سؤال، هل كل مريض عرق نسا يحتاج عملية ولا الجراحة لحالات معينة بس؟ ده اللي هنجاوب عليه قبل ما نختم الفيديو، وأقول لك كمان على أهم النصايح اللي تقلل فرصة رجوع الألم مرة تانية وتقلل فرصة وصولنا للجراحة. مجرد إن تشخيصك كلمة عرق نسا أو حتى انزلاق غضروفي مش معناه إنك هتحتاج عملية. دي من أكتر المفاهيم الخاطئة المنتشرة. الحقيقة إن نسبة كبيرة من المرضى بيتحسنوا مع العلاج المناسب والعلاج الطبيعي والتمارين وتعديل عاداتك اليومية. نزل وزنك، ظبط أكلك، قلل الأكلات اللي بتزود الالتهابات في الجسم، قلل الأوضاع الخاطئة اللي أنت بتقعد فيها. لكن في حالات زي ما قلنا لازم تلجأ للطبيب فورا. لو بدأت تحس بضعف واضح في رجلك اللي بتألمك ديت، أو بقيت مش قادر ترفع مقدمة رجلك كده وانت ماشي، تتكعبل وانت ماشي، حصل لك سقوط، لو التنميل بقى مستمر طول الوقت، لو حصل عدم تحكم في البول براس زي ما قلنا، لو حسيت بتنميل شديد في المنطقة المحيطة بالأعضاء التناسلية أو منطقة المقعدة، الأعراض دي مش طبيعية وما ينفعش تتعامل معاها على إنها مجرد دور برد في العضلات أو شد عضلي. في الحالات ديت لازم يتم تقييم الحالة بشكل عاجل. أما لو مفيش أي علامة من العلامات دي، ففي الغالب هيبدأ التحسن تدريجيا مع العلاج المناسب والالتزام بالنصائح. طبعا الطبيب هو الوحيد اللي يقدر يحدد إذا كنت محتاج أشعة عادية ولا رنين مغناطيسي ولا أي فحوصات. يعني مش صاحبك يقول لك روح اعمل رنين مغناطيسي تجري عامله وخلاص.
طب ازاي تمنع عرق النسا من انه يرجع تاني؟ خليني اقول لك قاعدة بسيطة جدا. اي عادة خاطئة كانت سبب المشكلة لو استمرت فغالبا المشكلة هترجع تاني. زي ايه؟ عشان كده حافظ على وزنك قدر الامكان، مارس نشاط بدني بشكل منتظم حتى لو كان مجرد مشي يومي، قوي عضلات الظهر والبطن لانهم خط الدفاع الاول عن عمودك الفقري. اتعلم الطريقة الصحيحة لرفع الاشياء التقيلة. لو شغلك بيطلب منك قعاد لفترات طويلة ما تنساش تقوم وتتحرك كل نص ساعة دقيقتين. اهتم بوضعية جلوسك وخلي ظهرك دايما مستقيم ومدعوم. لو بتمارس رياضة احرص على انك تسخن قبل التمرين، ما تزودش الحمل على جسمك مرة واحدة. في النهاية عايزك تفتكر حاجة واحدة بس، مش كل ألم بينزل في الرجل من الظهر يبقى عرق نسا، ومش كل عرق نسا سببه انزلاق غضروفي. والتشخيص الصح هو أول خطوة في العلاج الصح. كل ما عرفت السبب بدري كل ما كانت فرصة التحسن أكبر وفرصة تجنب المضاعفات أفضل. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.